هلا حبايبي. هذا الفيديو هو تكملة للفيديو اللي سويته قبل على طبيعة الرجل مقابل طبيعة المرأة من كتاب الرجال من المريخ والنساء من الزهرة. احنا اتربينا للأسف على ان احنا ندور على الحب خارجنا، يعني نحسوا انه الحب هذا لازم يكون جاينا من برا، يعني لازم يكون في حد يحبنا من برا، إن كان أم، إن كان أب، إن كان حبيب، إن كان أخ، كلنا ندوروا على الحب من برا. ولكن للأسف هذا غلط، لأنه الحب هو طاقة، والحب موجود بداخلنا. فإحنا عشان ناخذ حب لازم إحنا بعد نعطي حب. وأنا كنت سبقت وحكيت على الحب اللامشروط اللي هو المفروض يكون بين الكائنات الحية كلها الموجودة على الكرة الأرضية. فأنت، وهذا حتى حكي عليه الكتاب السماح بالرحيل، حكي على الحب اللامشروط، ويحكي انك انت لازم تحب كل الكائنات الموجودة عندك، معناها ان كانت حتى كائنات حية او حتى جماد. يعني سيارتك لازمك تحبها، غرفتك تحبها، بيتك، أي شيء يخصك أنت، أي شيء، شجرة قدام البيت ممكن لازم تحبها، بعد حيوان أليف عندك موجود لازم تحبه. لازمك تعطي الحب هذا، وبعدين أنت تنتظر، لأنك ما راح تستقبل من اللي حواليك إلا الحب، لأنك أنت بادرت إنك أنت تعطيه. فهي نحن لهنا راح أحكي على نقطة معينة، إنه المرأة اللي تعودت إنه زوجها والله غازلها ومدلعها في البدايات، يعني نحن كنا نعرف البدايات دايما تكون أكثر من رائعة، فهي معناه يعطيها كل الحب ويعطيها كل الحنان وكل الاهتمام. بعدين أول ما يتزوجوا تتغير العلاقة 180 درجة، وتصير تقول لك أنا زوجي ما عادش يحبني، وحتى تتهمه بالخيانة. وهي أول ما تتهمه بالخيانة تصير تلعب الفكرة في راسه، فهو حتى ما كانش يخون، راح يصير يخون لأنها هي اللي جايبت له الفكرة هذه، مع مزيد من المشاكل والنكد والأمور هذه كلها، لان هي اصلا مش متعوده ان هي تشوف الحب في داخلها. وهذا الحب كان مغذيه الشخص هذا معاها، ولما تفرغ الشخص اللي معاها المسؤولياته، هي اتهمته انه هو صار ما عادش يحبها، وصارت هي ما عادش عندها اهميه في حياته. فانا حابه اقول لاي انثى معناها تزوجت ولا في طور الزواج، خليك حاطه في بالك انه الفتره هذه مش راح تكون أبدية، يعني نسبة قليلة جدا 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 تكاد تكون منعدمة للرجال اللي يتموا بنفس السياق هذا من أول التعارف حتى بعد الزواج وسنوات الزواج كاملة. ولكن خلي في بالك إنه الحب يكون من داخلك، واعطيه بعد اللي هو حب، وراح يرجع لك صدقني إلا الحب.